اخوان السلام عليكم. هذا الجهاز هو مي 11 لايت، ذاكرة 256، جهاز مواصفاته تجنن، جهاز كلش مرغوب من شركة شاومي. الشاحن ماله type C، البصمة مالته بالصفحة. جهاز slim، ضمان ايت لوبي 18 شهر، فشي كلش روعة. السعر مفاجأة، طبعا سعر الوكالة 289 دولار، طبعا كان ذاك الشهر 315، هذا الذاكرة 256، السعر صار 289. السعر مال الماسة مفاجأة، والجهاز ذاكرة 256 وذاكرة 8، سناب دراجون مالته 778. انتظروا السعر مفاجأة للزبائن، أقل من سعر الوكالة وأقل من سعر الجملة، وشرط النسخة العالمية والضمان ايت لوبي.